السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير. في بداية الفيديو خلينا نصلي على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. في ناس كتير بتسألنا يا شباب، هل فعلا الايباد بوكو باد يستحق الشراء ولا لا لعام 2025؟ فانا هوضح للناس بعض التفاصيل، وهتكلم عن اداء الجهاز، وهتكلم عن عيوب فيه بسيطة عشان الناس تقدر تقرر يشتروه ولا لا. لكن في الاول عايز من حضرتك طلب بسيط عشان اقدر اكمل واستمر. طالب من حضرتك دعمك ليا ولقناتي، لاني فعلا بعمل كل مجهودي وطاقتي في القناة عشان افيد حضراتكم على قد ما اقدر بجد. فيا ريت حضرتك على الاقل يا عزيزي المشاهد تعمل لي لايك للفيديو وتعمل لي اشتراك في القناة. وشكرا مقدما لدعم حضرتك، ونرجع لموضوع الفيديو تاني. بص يا صديقي العزيز، انا بنصحك لوجه الله وبتكلم معاك بكل صراحة، وربنا يعلم بالكلام ده. انا شغال على البوكو باد بقالي 6 شهور او 7 شهور او اكتر كمان. فبلعب بيه واتفرج على افلام عليه واحطه تحت ضغط جامد، والجهاز ما قالش لا خالص. في الاول الجهاز بسبب الحر والمكان اللي كنت بلعب فيه كان التهوية بتاعته مش كويسة ومش افضل حاجة. فالجهاز كان رفع مني حرارة، والمعالج كمان سخن والجهاز سخن. فأداء الجهاز طبعا بيقل، وبيستخدم طاقة البطارية بشكل أسرع من المعتاد. وكان في تقطيع وتهنيج في اللعبة اللي هي لعبة ببجي موبايل. ولكن لما قعدت في مكان حلو وكويس وفيه هواء كويس داخل المكان غير المروحة، فالجهاز ما رفعش معاه حرارة. بالتالي البروسيسور او المعالج بتاع الجهاز ما سخنش. فالجهاز بيديني اداء فوق الممتاز ما شاء الله، ما فيهوش اي مشكلة خالص، ولا حتى دمج وهمي ولا بطء في الانترنت، او حتى تقطيع في المواجهات المباشرة. وبما ان معظم الناس داخله تسأل وتستفسر عن الايباد بوكو باد، عايزين يجيبوه عشان يلعبوا عليه لعبة ببجي موبايل، وفي ناس تانية عايزة تجيبه عشان تذاكر وتلعب عليه في نفس الوقت. فأنا واحد من الناس بلعب ببجي وبصور، وطبعا التصوير مع اللعب بيعمل حمل على الجهاز وعلى البروسيسور اللي هو المعالج بشكل مباشر. فالمفروض يبقى فيه أداء سيء وتهنيج، ولكن بالعكس، الايباد مهنكش معايا ولا مرة في التصوير، وأداء ممتاز جدا جدا فوق الروعة بصراحة. وكمان أنا بصور بجودة عالية اللي هي 1080 بي وعلى 60 اف بي اس، والسرعة أعلى حاجة. فبجد مش محتاج أقول لك لو الجهاز ضعيف أو فيه مشكلة، كان أثناء التصوير بالإعدادات دي كان الجهاز ما فتحش على الأقل اللعبة أصلا. ولكن الجهاز ما قالش لأ خالص، وكان شغال زي الفل الحمد لله وما شاء الله. طبعا الجهاز جبار والله، يعني بمعنى الكلمة. والكلام ده بس ما ينطبقش على لعبة ببجي موبايل، ده أنا جربت ألعاب أقوى وأتقل من ببجي موبايل، زي مثلا لعبة دلتا فورس، ولعبة كول اوف ديوتي موبايل، ولعبة فورتنايت موبايل، ولعبة كول اوف ديوتي وور زون موبايل كمان. يعني فأنت متخيل يا عزيزي المشاهد كل التجارب دي أثناء التصوير وما حصلش أي تقطيع أو تهنيج. حتى لعبة وور زون اللي هي واحدة من أصعب وأتقل الألعاب الموبايل شوتر في العالم، وبتحتاج أجهزة قوية بمعالجات فائقة عشان تقدر تلعبها بس. ولكن أنا بقول لحضرتك لعبتها وكمان صورت بالإعدادات اللي قلت لحضرتك عليها دي. أنت متخيل أداء الجهاز عامل إزاي؟ فيا صديقي العزيز، ابحث عن المعالج بتاع الجهاز، وابحث شوية في إمكانيات الجهاز كلها عشان تعرف تحدد أنت محتاج تشتري الجهاز لإيه بالظبط. وأخيرا يا صديقي العزيز، الجهاز ده أكبر ميزة فيه إنك تقدر تذاكر وتلعب وتتفرج كمان عليه. يعني ما اعتقدش انك محتاج حاجة تاني غير كده. في النهاية اتمنى اكون وصلت المعلومة لحضراتكم وكنت مفيد لحضراتكم، وان شاء الله اشوفكم في الفيديو الجاي على خير والسلام ان شاء الله. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.